مرحبا بكم في الكار دو فينال الاول. ذكركم اللي احنا فوق السور اديسيون تشامبيونز ليغ ليديسيون سبيسيال. اليوم احنا في بن عروس مع ليكيب الاولى خلود فاطمه دالي. شنو اسم ليكيب تاعكم؟ Green وعلى جرينا على خاطر on veut agir l'environnement avec une façon أنا جرينتا بالجرينتا باهي تخي بيان. اون فاس عندكم ليكيب الاخرى اللي طلع وعرب حتى هي سامي محمد امين. شنو اسم ليكيبكم؟ ليدرز. وعليه ليدرز؟ خاطر احنا من بداياتنا نحسوا روحنا كقادة بالطبيعه بكل تواضع. بون هاي الكيسيون الاولى تنجم شكون ليدرز بالحق؟ شنو يضمن حق النفاذ الى المعلومه لكل مواطن تونسي ولا لكل شخص عايش في تونس؟ امكانيه الحصول على المعلومه في كل الحالات، والا امكانيه الحصول على المعلومه من تاريخ 14 جانفي 2011، والا امكانيه الحصول على المعلومه مهما كان التاريخ نتاعها. ولا عندهم نص ثانيه قبل. إمكانية الحصول على المعلومة مهما كان التاريخ. وجواب صحيح. امكانيه النفوذ المعلومه اي التاريخ ما يهمش، قبل 14 جانفي بعد 14 جانفي، المهم موجوده المعلومه عندكم الحق باش تاخذوها. السؤال الثاني نجموا يهربوا بكم يا ماتش نول على التو. باهي زعما فما مؤسسه تعتبر استثناء وما يشملهاش قانون النفاذ الى المعلومه. المؤسسه هذه هي رئاسه الحكومه، المؤسسه هذه هي وزاره الدفاع، والا ما فما حتى مؤسسه ماهيش خاضعه للحكومه. عندكم انتم وزارة الدفاع. غلط. عندكم رئيس انتم الحكومة. غلط. ان فيت المؤسسات الكل مشموله بقانون النفاذ الى المعلومه. المهم المعلومه ما تمش بالراي العام. مصلحه الراي العام. باهي مصلحه الراي العام. باهي هذا باش نعمل انا كيما في ليميسيون حاشي بصديق اللي هو خبير من الخبراء نتاعنا في الفيديو هذا يتفسر لنا النقطه هذه. ميرسي كريم. الاستثناءات في القانون التونسي كانت ضيقة برشا، وهذه من بين الحاجات اللي ربحناها في تونس وتصنفنا بها من بين أحسن القوانين في العالم في مجال النفاذ للمعلومة. فما استثناء وحيد مطلق هو هوية الأشخاص اللي بلغوا على تجاوزات وإلا على حالات فساد. هذا استثناء مطلق ما يمكنش النفاذ إلى هويتهم بأي شكل من الأشكال. 4 مجالات أخرى هي مجالات الاستثناء، هي الدفاع الوطني، الأمن الوطني، المعطيات الشخصية والملكية الفكرية. الاستثناءات هذه غير مطلقة ويتم تفعيل اختباري الضرر والمصلحة العامة. وقت اللي نلقاو أنه المصلحة العامة تغلب الضرر اللي نجم يحصل من إتاحة المعلومة هذه، يكون القرار إتاحة المعلومة للطالب متاحها. مجالات أخرى تعتبر أيضا استثناء للاستثناءات هذه هي كل معلومة حتى إن كانت تعلقت بالدفاع أو بالأمن أو بالمعطيات الشخصية أو حتى بالملكية الفكرية، اللي من خلالها يمكن كشف انتهاكات لحقوق الإنسان أو كشف جرائم حرب ما لم يكن في ذلك مساس بالمصلحة العليا للدولة، وإلا أي معطيات أخرى اللي من يمكن نكشف بها تجاوزات في مجال الصحة، السلامة، البيئة أو أي فعل إجرامي آخر. 1-0 لجريناب. نشوفوا كان باش تعدلوا ولا لا توا. باهي قداش يتكلف مطلب النفاذ الى المعلومه؟ استنى نعطي باهي. هل يتكلف 5000، يتكلف دينار و790، ولا يتكلف حتى مليون؟ مجاني ان بارتو. باهي سيري الماتش. السؤال الرابع. الحق في النفاذ الى المعلومه موجود هو في الفصل 32 من الدستور، ويمارس وفقا لمقتضيات القانون الأساسي عدد 22 لسنة 2015 2016 وإلا 2017. 2017 هما قبل 2016. ليدرز 2-1. باهي هوني توا على الربح ولا التعادل. آخر سؤال ما كاينش نتعداو للمانش الهدف الذهبي. بأول بلاد في العالم عملت قانون حق النفاذ إلى المعلومة هي اليابان، أمريكا، وإلا السويد. السويد ربحوا 3-2. 3-1.
3 تخي بيان ليدر عاد مش ليدرز بون جرين ابس ايش صعب المره الجايه نستوعب الحكايه. اوكي زوز ربحوا 3 تخي بيان انا نتلاقاو في احنا نعاود نشوفكم في الدومي فينال إن شاء الله. نتلاقاو في الربع النهائي الثاني.